هاتي من اول صفحه واحد خالص يا جنة. حاضر يا مس. مش هقرا الكلمات بسرعه ونحط كلمه كلمه جن. كلمه جن معناها جن يعني كلمه جنريشن. جين الفا جيل الفا. ديجيتال يعني رقمي. ترند يعني اتجاه او موضه. ليميت يعني حده او حد. ديجيتال نيتيف مواطن رقمي. ديجيتال نيتيف. ابس يعني تطبيقات او برامج. ايدنتيتي يعني هويه. اقرا بسرعه يا جنه. اقرا الاول يا احمد الكلمات دي بسرعه. جين جين ألفا ديجيتال ترند سكرين تايم ليميت ديجيتال نيد ابس ايدنتلي اكسبريس كونستنتلي ارتفاكت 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 انتليجنت ايموجي بالانس احمد. سوشيال. artificial نعم. صناعي. artificial intelligence. artificial ايموجي artificial artificial اسمه intelligence. artificial. قولها تاني. artificial facial artificial artificial artif- artificial intelligence. artificial artificial intelligence ها. ايموجي كمل. بالانس سوشيال ميديا. سوشيال ميديا كرييتيف ادابتيف يعني سريع التكيف. يعني بيتكيف مع اي حد او اي وضع. ادابتيف. اقراي يا هدى الكلمات اللي هي في المربع اللي احنا هنختار منها. تمام يا مس. هتقدري يا هدى ولا اقراها انا؟ أقرأها أنا. تمام. ميداس لينس ليميت يعني حد او يقلل او يحد يعني يعمل وقت معين. ليميت. ليميت بالانس يعني وزن أو توازن. تنز يعني على اتجاه الموضة. آم، جيل اللي هو جيل بس يعني جنريشن يعني جيل. جنريشن يعني جيل و- يعني رمز التعبير. كلمه ايموجيز يعني اللي هي الحاجات اللي هي أيوة لا آه، أشكال. اللي هي فيلينجز. أربعة كل تمام. واحدة هيقول. هي أربعة واشرحهم وكل واحدة هيقول. teenagers يعني المراهقين. like to follow بيحب إن هم يتبعوا fashion trends. يبقى أنا أحط هنا كلمة trends. fashion trends يعني ترندات الموضة. يبقى teenagers number one. teenagers like to follow fashion trends. teenagers like to follow fashion trends. الجملة الثانية. it's important to من المهم أن your screen time with offline activities. يعني من المهم ان انت توازن بين الوقت اللي بتقضيه على الشاشه وبين الاوفلاين اكتيفيتيز يعني الانشطه الاوفلاين. It's important to لازم ان انت بالانس يعني توازن your screen time وقت الشاشه اللي انت بتقضيه على الشاشه
and offline activities يعني الأنشطة الأوفلاين اللي من غير نت، اللي من غير نت. سؤال رقم 3. I like using أنا بحب استخدام because they express feelings in a fun way. بحب استخدام الإيموجيز علشان هي بتعبر express يعني بتعبر عن الفيلينجز عن المشاعر in a fun way بطريقة ممتعة. يبقى هو بيحب يستخدم الإيموجيز علشان هي بتعبر عن المشاعر بطريقة ممتعة. آخر حاجة you should number of hours لازم تحد أو تقلل من عدد الساعات the number of hours you spend playing video games اللي بتقضيها في لعب الفيديو جيمز. قولي أول جملة يا جنة. تمام. teenagers like to play. قلنا teenagers المراهقين. Teenagers like to play fashion trends. teenagers like follow trends. يلا يا أحمد نمبر 2. important to limit your screen time with offline activities. يبقى اخترت ايه؟ الاختيار هيكون ايه؟ هتبقى ايه يا احمد؟ ليميت لا، لازم تعمل بين التايم والاوفلاين اكتيفيتي. يعني ايه يوازن؟ بالانس. يلا رقم 3 يا هدى. I like using نقط express my feelings in a تبقى emojis. I like using emojis. بحب استخدام الايموجيز عشان اعبر عن مشاعري. يلا اخر واحده يا جنه. You should limit the number يعني عدد. number of hours you spend playing video game. لازما تحد من وقت السعاده اللي انت تقضيها في لعب الفيديو جيم. طلع صفحة 15. صفحة 15 أول واحدة لين، برضو هقول وكل واحدة هيقول جملة. رين create wonderful art. يعني رين بتصنع wonderful art يعني فن رائع. the adjective create the adjective from create يعني يصنع. create ده فعل. الصفة من create ايه؟ create يصنع أو يخلق أو يبدع. الصفة منها creative. ماشي. the adjective from create is creative. السؤال الثاني to turn the adjective constant يعني ثابت. عايزه احولها لادفيرب. اي حاجه عايزه احولها لادفيرب. ادفيرب ده يعني حال. اي حاجه عايزه احولها لادفيرب واحط لها ال واي علشان احول الصفه كونستانت يعني ثابت الى بثبات او باستمرار. اي صفه عشان احولها لادفيرب يعني حال بحط لها اي واي ال واي. يبقى هتبقى كونستانتلي احط لها ال واي. السؤال الثالث your words didn't encourage me. كلماتك ما شجعتنيش. عكس encourage يعني يشجع. عشان اجيب عكسها discourage يعني يحبط. encourage يعني يشجع. عكسها discourage يعني يحبط. احط بدل الاي ان احط دي اي اس. discourage اول واحده يعني كلماتك ما شجعتنيش. they discouraged me. encourage يشجع. discouraged يحبط. قول اول واحده يا احمد.
lean, create, wonderful art, the digital form, creative is creative. ماشي نمبر 2 يا هدى. to select project correct in and وأداة هتبقى الأخيرة دي هنحطها واي. تمام constantly. يلا يا جنة رقم 3. your words didn't encourage me. كلماتك ما شجعتنيش. they عكس encourage. encourage ليكن ثانية. دي سؤال كام بس 4. السؤال التالت. التالت هيبقى الواي. التالت your words didn't encourage me. كلماتك ما شجعتنيش. الايه الايه اللي هي discourage. ايوه discourage عكس encourage. discourage كلماتك ما شجعتنيش، بالعكس ده هي احبطتني. discouraged. تمام. رقم نمبر 4. the opposite of online عكس كلمة online. online يعني متصل بالإنترنت، عكسها offline آخر واحدة. عكس online offline. عكس online offline. يبقى دلوقتي عندنا the opposite of online عكس كلمة online offline. offline. modern and are synonyms. كلمة modern وكلمة ايه؟ synonyms. synonyms يعني no. مرادفات ليهم نفس المعنى. مودرن يعني حديث، السينونيم بتاعها is new. يبقى مودرن synonyms. modern and new are synonyms. رقم 6. to form the noun of the verb behave. عشان نكون الاسم من كلمة behave. behave يعني يتصرف. أنا عايزة أجيب منها الاسم تصرف، هخليها أحط لها اي او ار تبقى behavior. behave يتصرف، سلوك يعني behavior. behave دي verb يعني فعل، انما behavior. number 7. the suffix ful. كلمة ال ful ده هنا turns the noun بتحول الاسم into adjective. يعني مثلا help يعني يساعد، متعاون يعني helpful، use يعني يستخدم، مفيد useful. يبقى انا لما احط الاف يو ال لاي حاجه بتحولها لادجكتيف يعني صفه. يبقى الاف يو ال دي بتحول الفعل او الاسم لصفه. يعني يوز يوسفول، هيلبفول، كلر يعني يلون، كلرفول ملون. يبقى الاف يو ال تخلي الحاجه بتحولها لصفه. يلا قول رقم 4 يا احمد. The opposite of online is offline. تمام. يلا يا هدى نمبر 5. number 5 miss and نقط are هتبقى new مودرن اند نيو. يعني مودرن يعني حديث، ونيو يعني جديد. هما الاثنين سينونيمز. يبقى مودرن اند نيو ار سينونيمز. يلا يا جنة نمبر 6. تمام. 6. to from the onion of the bread. بص بص يا جنة، تو فورم معناها حتى نكون. ذا نون يعني الاسم، عشان نجيب الاسم اوف بيهيف، عشان نجيب الاسم من كلمة بيهيف. هنحط اي او ار. هتبقى behavior. ايوه هنحط اي او ار هتكون behavior يعني سلوك.
يبقى عشان اجيب الاسم من كلمه بيهيف يعني يتصرف، هحط IOR تبقى بيهيفير يعني سلوك. قول اخر واحده يا احمد. The suffix full turns the noun into an لما احط FUL للاسم يحوله لايه؟ adverb. لا، يحوله لصفه. صفه يعني adjective. يعني بصوا يا جماعه، كلمه يوز يعني استخدام. انا عايزه اخليها مفيد هتبقى يوزفول. كلمه هيلب يعني يساعد، انا عايزه اخليها متعاون هيلبفول. يبقى كلمه فول دي بتحول الاسم الادجكتيف. adjective يعني صفه. هنا بيقول لك ان كلمه اكسبلور يعني يستكشف، انما ديسكفر يكتشف. كلمه جرو اب يعني يكبر، انما جرو معناها يزرع او ينمو. بالانس يوازن، بالانسد متوازن. جين الفا ذا يونج ديجيتال نيشن. جين الفا ذا يونج ديجيتال نيتف، يعني جيل الفا دول اليونج ديجيتال نيتيفز، المواطنين الرقميين الصغيرين في السن. جيل الفا. جين الفا، طب انا هعرف عشان كنت قاريها قبل كده اصلا. جين الفا refers to children born around 2010 to 2020. يبقى جيل الفا اللي هم الاطفال اللي اتولدوا بين 2010، بين سنه 2010 لحد سنه كام؟ 2025. يعني انتوا جيل الفا دول هم انتوا الاطفال اللي اتولدوا بين 2010 و2025، دول اسمهم جين الفا. who are growing up in a digital world، اللي هم كبروا ولقوا نفسهم في digital world. digital world يعني عالم رقمي. يبقى مين هم جيل الفا؟ الاطفال بورن اللي ولدوا between 20 و 2010، من 2010 and 2025 لحد 2025. دول اسمهم جين الفا. دول اتولدوا في ايه؟ في ديجيتال وورلد، في عالم رقمي. نمبر 2 they communicate and learn، يعني هم بيتواصلوا وبيتعلموا using باستخدام تكنولوجي. يبقى جيل الفا ده بيتعلم. جيل الفا بيتعلم عن طريق الايه؟ صوتك بتاع مش بيقطع. جيل الفا بيتعلم عن طريق ايه؟ تكنولوجي. يبقى دلوقتي مين هم جيل الفا؟ الاطفال اللي اتولدوا بين 2010 و2025، وهم اتولدوا في ديجيتال وورلد. يعني ايه ديجيتال وورلد؟ عالم رقمي. عالم رقمي. والاطفال دول بيتواصلوا كوميونيكيت اند ليرن، وبيتعلموا باستخدام تكنولوجي. رقم 3 دي كونستانتلي يعني باستمرار. هم باستمرار
share memes. بيشاركوا الميمز and emojis. كان بيشاركوا الميمز والايموجيز باستمرار، بيشاركوا الميمز والايموجيز which are fun and creative way، وهي طريقة ممتعة ومبدعة to express emotions عشان يعبروا عن مشاعرهم instead of بدل من الكلمات. ماشي، يبقى بيستخدموا الحاجات دي علشان يعبروا عن مشاعرهم بدل من الكلمات. many جيل ألفا children، كثير من أطفال جيل ألفا use social media، بيستخدموا السوشيال ميديا constantly باستمرار to connect with others، علشان يتواصلوا مع الآخرين. يعني أنا دلوقتي قلت لكم اكتبوا باراجراف عن جيل ألفا، تكتبوا لي إن جيل ألفا ده هم ال children born اللي اتولدوا between 2010 they use technology. نعم. ممكن تمنع على على الايه؟ على الجيل ألفا، على الباراجراف يعني. اكتب الباراجراف على الجروب يا عبد يا احمد. ممكن تسيبيه نعم سيبيه واحنا ممكن نكتب. ماشي، احنا هنستخدم المعلومات اللي انا بقولها دي ونكتب عن جيل ألفا. تمام ماشي، يبقى اكتب. ماشي تمام ماشي. بس parents يعني الوالدين والمدرسين often wonder، دايما بيتساءلوا how this generation will grow up with so much technology around them. يقولوا هم ازاي الجيل ده هيكبر بكميه التكنولوجيا الكبيره اللي حواليهم. نمبر 6 جيل ألفا really spends a full day without using technology. جيل ألفا نادرا لما بيقضي يوم كامل من غير استخدام التكنولوجيا. They are learning to balance online activities، بيتعلموا ان هم يوازنوا بين الاونلاين activities يعني الانشطه الاونلاين with real life connections مع التواصل في الحياه الحقيقيه. This generation هذا الجيل is shaping the future، بيشكل المستقبل by looking for new ways، عن طريق البحث عن طرق جديده to express themselves عشان يعبروا عن نفسهم and create their identity، ويخلقوا their identity معناها هويتهم المودرن وورلد في العالم الحديث. جين ألفا children أطفال جين ألفا born from 2010 onward and are called digital native. أطفال جيل ألفا بيسموه digital native يعني مواطنين رقميين. تكنولوجي نعم مش حاجة يعني. تكنولوجي is normal for جيل ألفا. التكنولوجيا دي حاجة عادية بالنسبة لجيل ألفا. تمام. سمارت فون، تابلتس، سوشيال ميديا اند ارتفيشال انتليجنس. السمارت فون والتابلت والسوشيال ميديا وسائل التواصل الاجتماعي اند ارتفيشال انتليجنس والذكاء الاصطناعي. many of them learn، كثير منهم learn بيتعلموا to use apps، ان هم يستخدموا تطبيقات before they can read. قبل ما يعرفوا يقروا بيعرفوا يستخدموا التطبيقات. يعني جيل ألفا ده من قبل ما يعرف حتى القراءة والكتابة بيعرف ازاي ان هو يستخدم التكنولوجيا. ده بالنسبة لجيل ألفا. بعد نمبر 4 الناحية الثانية زي spend hours online، بيقعدوا ساعات طويلة على النت. sharing memes، بيشيروا الميمز using images، بيستخدموا الايموجيز and making short videos، بيعملوا فيديوهات قصيرة. جين ألفا جنريشن جيل ألفا also use online platform يعني منصات اونلاين، منصات for online learning عشان يتعلموا اونلاين and connecting with friends، ويتواصلوا مع اصدقائهم worldwide في كل انحاء العالم. The main challenge اكبر تحدي is balance، هو عندنا too much screen time، يعني لما نقضي وقت طويل قوي على الشاشه affects health، بيأثر على
الصحة and try to limit screen time. الوالدين بيحاولوا ان هم يقللوا وقت الشاشة and encourage useful skills encourage يعني بيشجعوا useful skills المهارات المفيدة. نطلع صفحة 20 نمبر 1. هحل من 1 ل 5 وبعدين كل واحد هيقول جملة بره. Every has its own challenges over time. معناها إن كل جيل عنده التحديات الخاصة بيه over time. يمس Every generation. نعم نعم نعم. هو لسه كام على الحصة وتخلص يعني كام يعني نعم لسه كام على الحصة وتخلص مش عارفة. هخلص الدرس ده بس يا جماعة. فاضل تمام 10 دقايق. Every generation كل جيل has its own challenges. عنده التحديات الخاصة بيه over time. Every generation has its own challenges over time. يبقى نمبر 1 every generation. نمبر 2 my dad advises me. بابايا بينصحني to the amount of time I spend playing video games. بابايا بينصحني ان انا اقلل to limit the amount of time كمية الوقت اللي انا بقضيها playing video games. يبقى limit. نمبر 3 it's important من المهم to balance your time online. ان انت توازن بين وقتك اونلاين with doing real life activities مع عمل real life activities أنشطة حياتية حقيقية. يبقى balance. نمبر 4 using A is a fun and creative way to express your feelings. using emojis. استخدام الايموجيز هي طريقة ممتعة ومبدعة to express للتعبير عن your feelings. نمبر 5 جيل ألفا are called digital natives. جيل ألفا يسمى digital natives. يلا يا أحمد أول واحدة. Every نقط has its own challenge over time. generation generation صح. كل جيل لديه التحديات الخاصة به على مر العصور. يلا يا هدى نمبر 2. نمبر 2 my dad advised me to in crayons صح يا مس بس هتبقى اسمعي هتقوليها تاني. my dad advises me. بابايا بينصحني to the amount of time. ان انا احد ان انا اعمل حد لكمية الوقت I spend playing video games. my dad advises me. بابايا بينصحني ان انا اعمل حد لكمية الوقت اللي انا بستخدمه على الفيديو جيمز. advises me. my dad advises me to limit ان انا احد من ان انا اعمل حد للوقت اللي انا بقعده على الفيديو جيم. to limit. وليه تاني يا جنة؟ تمام أنا تاني my dad advised me to the um amount amount of time I spent playing video games. صح كده. يعني بيخليني ان انا اعمل حد to limit. يلا يا هدى رقم 3. It's important to online do great live activities. ماشي.
it's important to your time online. المهم ان انت تعمل توازن بين وقتك اونلاين and online activities الانشطه الحقيقيه. هتبقى ايه؟ هتبقى بالانس يوازن. يلا يا احمد رقم 4. Number 4. Using is a fun and creative way to express your feeling in message. emoji. ماشي يلا يا جنة رقم 5. Gen Alpha are claimed digital natives. لا natives. ار كولد بيسموهم ديجيتال نيتيفز. رقم 6. أنا مس انا اللي هقولها. جين الفا جينيريشن جيل الفا is helping to بيساعد to future with their new children. يعني جيل الفا بيساعدوا في تشكيل المستقبل بافكارهم. يبقى تو يشكل يعني شيب. جين الفا generation is helping to shape the future with their new ideas. بيساعدوا في تشكيل المستقبل بافكارهم الجديده. شيب يعني يشكل، يعني يعمل له شكل. نمبر 2 نمبر 7. many teenagers كثير من التينيجرز يعني المراهقين many teenagers funny memes with their friends. بيشاركوا الميمز مع اصدقائهم. يشارك يعني شير. نمبر 8. جين الفا should use social media wisely. يعني جيل الفا لازم يستخدم السوشيال ميديا wisely يعني بحكمه. قول لي يا احمد رقم 6. قول رقم 6 يا احمد. هديله كوبايه ميه. Number 6. Gen Alpha generation is helping to يحاول ان هو يشكل المستقبل. يشكل shape. ايوه to shape the future. يلا يا shape هدى يعني يلا يا هدى نمبر 7. وفاء. تمام. ترينت funny moments you on يعني كثير من المراهقين بيشاركوا الميمز على السوشيال ميديا. هتبقى شير. شير. قولي اخر واحده يا جنة. قولي اخر واحده يا جنة. سؤال 5. 8. جين ألفا should you use social media wisely. wisely يعني ايه wisely؟ wisely يعني wisely مش عارفة يا الصراحة. wisely يعني بحكمه. يبقى دي مش عارفه لو احنا نستخدمه السوشيال ميديا wisely بحكمه. لازم يكون نستخدم السوشيال ميديا wisely يعني بحكمه. نمبر 10. يلا يا جماعه اشتركوا معايا بقى عشان ايه؟ She uses social media with friends who live far away. يعني هي بتستخدم السوشيال ميديا علشان تتواصل مع أصدقائها اللي عايشين بعيد.
يعني ايه يتواصل مع؟ يعني ايه يتواصل مع؟ كونكت. ايوه to connect with. يبقى تستخدم السوشيال ميديا to connect with friends. نمبر 10 to be successful. عشان تكون ناجح in the modern world you need to be كرييتيف. creative. نمبر 11 he loves to new places. هو بيحب ان هو يستكشف اماكن جديده. يعني ايه يستكشف؟ اكسبلور. اكسبلور. explore. ماشي، يستكشف يعني explore. نمبر 12 your is shaped by your family. يعني هويتك، الهوية بتاعتك بيتم تشكيلها عن طريق أسرتك، culture والثقافة بتاعتك and experiences وخبراتك. and experiences وخبراتك. نمبر 13 is a popular new development. هو تطور جديد often seen in digital content. دايما بنشوفه في الديجيتال كونتنت، يعني في المحتوى الرقمي. فالنس. نمبر 13 popular new development often seen ترند يا in مس، ترند. trend. حاجة جديدة في المحتوى الرقمي يبقى ترند. رقم 14 a group of people. مجموعة من الناس born around the same time. اتولدوا في نفس الوقت is called. بورن يا مس، اتولدوا مع بعض يعني بورن. مش اتولدوا في نفس الوقت. مجموعة من جينيريشن قصدي يا مس. جينيريشن يا مس. ايوه جنريشن يعني جيل. نمبر 15 الفا جنريشن. يعني جيل الفا اتربى بالتكنولوجيا. يعني ايه يتربى او يكبر؟ اللي هي اب. جرو اب. مودرن تكنولوجي. التكنولوجيا الجديده بتاثر على اور فيوتشر. يعني ايه تؤثر؟ افكت. تأثير اللي هي افكتد. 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 affect. affect. our life is full of challenges that we should wisely. حياتنا مليانه بالتحديات اللي احنا لازم نواجهها بحكمه. يعني ايه يواجه؟ اللي هي فاس. فيس. يواجه يعني فيس. المره الجايه يا جماعه يعني يا ريت يعني الكلام يتنفس، عشان احنا ضيعنا وقت كتير قوي في الغياب وفي قله وجود الكتاب والكلام ده. فيا ريت المره الجايه ان شاء الله هناخد الدرس الثاني اللي هو الدرس الثالث والرابع. الدرسين هناخدهم مع الجرامر بتاع الوحده دي. اصلا سهل، جرامر الوحده دي سهل. تمام. ماشي، يعني احنا المره الجايه عندنا حفظ. عندكم حفظ ايه؟ بس هنبدا نحل من اول الجرامر. هناخد الصفحه دي والصفحه دي، بس يا ريت نحفظ بجد يعني. يا مس ابعت لنا الواجب على الجروب يا مس، هو ماشي، في الصفحه دي الجهاز عشان نخلص الوحده الاولى كده على طول، عشان احنا مفكرين جدا. تمام. تمام. وعايزين باراجراف عن جين الفا. يلا سلام عليكم.